دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى على انكم تكونوا بخير. دوشت، تشوفوني دايرة هكا راه غير البرد، جاني البرد. تخرجت الصراحة من الحمام عاد جاني البرد، حسيت بالبرد. عواشركم مبروكه باللي تمنيتو ان شاء الله وباللي بغيتو في حياتكم، وبالصحه قبل كل شيء. الصحة هي كل شيء. الصحة اللي غيتمنى يتمنى صحته هي الاولى، ورزيق ديال الحلال، ما يكون ديال الناس، ما يطمع في ديال الناس، ما يفكرش يحط عينه على ديال شي حد. شي ربي ملي كيعرف قلبك زوين كيعطيك. زيني غير قلبك وزيني نيتك وخليها على الله وربي غيسهل عليك. عواشركم مبروكه باللي تمنيتو ان شاء الله وبداكشي اللي بغيتو. وشوفوا، سمحوا لي غبرت، والله العظيم ما الخاطري، والله ما الخاطري وحق الله. عرفتوا اليوم ضليت في واحد stress. عرفتي كان عندي اليوم امتحان تحت الضغط. تقول لي مالك؟ نقول لك انا كنت عارفه غدا العيد، حيت حنا مولفين كنصومو 29 يوم. انا عارفه غدا العيد، صبنت الحوايج اللي غيتصبنوا، قديت، جمعت البيت، ضربتها له بواحد التخميله نيت، خملت فين كنجلسو، خملت الكوزينه، صافي جمعت، غسلت ميعناتي ب eau de javel، صايبت كسكسو. عرفتي هادشي كامل وكندير كسكسو، كندير كسكسو. ما شاركتش معكم، والله ما كانش عندي الوقت نهائيا. بغيت نشارك معكم ولكن ما كانش عندي الوقت. تسمعوني كنهج، كنت طالعه في الدروج عاد طلعت، قلت والو ابتسام صوري فيديو، صوري لهم فيديو العيد هذا، العواشر هادي ضروري ابتسام تصوري فيديو. الله اللي بغى شي حاجة الله يرزقو، اللي باغى الوليدات الله يسهل عليها، اللي باغى الخدمة الله يسهل عليها، اللي باغى شي حاجة الله يسهل عليها، واللي باغي شي حاجة خايبة الله يعطيها ليه. اللي باغي شي حاجة خايبة خويا مسلم الله يجعل ربي يعطيها لك. هادشي اللي غنقول لك. تقولوا لي غنبان لكم ماشي هي هذيك. شوفي هذيك، ما نقولك صفرت الكماره حيت كمارتك ماشي صفرة. داك فلوس اللي بقيتي تخسري عليا عند راك عارفه فين كتمشي. تكالماي شويه، تكالماي شويه، ما حدي انا مكالميه معاك. تكالماي شوية وها ربي لما فوتيني عليك، فوتيني عليك. راه لما خرجتينيش من بالك راه انا ما غنخرجكش من بالي، وغنبقى انا وانتي شد ليا نقطع عليك. تنشوف شكون راجل فينا. خليها الله يرحم، الله يوسع ليه، الله يرحم جميع اموات المسلمين، الله يرحمهم حتى هي، والله يلحقهم عليه الاعداء ان شاء الله، الله يلحقكم عليهم ان شاء الله. فتو بكحل بزاف عليكم البيض وتمشيو مغسلين ومكفنين وتكون فيكم ريحه زوينة ويعطيكم ربي حسن الخاتمة. محال، ما كنظنش. غنقول لك داك النهار راه انا اللي كنت موراك، عندك صاحب زعما انت كنتي سرحاني مورايا. دابا شوفوا والله العظيم الا ساكته على واحد الحاجات باغا نقولهم لكم، عرفتوا راهم هنا كياكلوني كياكلوني كياكلوني. ساكته غير بزز، ساكته غير بزز. بالمناسبة راه هاد الايامات خديت واحد ديبلوم، كنت كنقرا، خديت واحد الدبلوم. قولوا لي مبروك، وان شاء الله منين غتجي الفرصة غنقول لكم. غير صبروا عليا، راه والله الا انا فمي كياكلني وباغا نقول لكم وكل شيء، ولكن صبروا. خليو الاعداء ولاد الحرام دارينا من راسهم، تسحب لكم انا بحالكم مدركت la caisse والطوبيسات. كنت كنقرا، خديت واحد الدبلوم وجاني خاف واحد التاريخ ما عنديش معاه، تاريخ كيفكرني بحوايج خايبين، تاريخ كيفكرني بواحد النهار اللي غادي يبقى معايا حتى نموت. فين ما يجي شهر 3 وفين ما تجي ديك 18 انا غنكحل بالعبا. شوف، هو قبل كل شيء قدر الله، قدر الله شي باش ملي كيكون عندك الايمان على قد ما انت مضرور وعلى قد ما انت مضرر وربي اللي عالم بك وقلبك غيطرطق ودموعك على طرف عينك، على قد ما كتقول قدر الله. ولكن علاش الكلاب الموسخين درتو في يديكم هادشي؟ علاش انا معاكم هكا 8 سنين، 9 سنين، 10 سنين، 30 عام نبقاو انا وياكم، تفوت مراحل التقادم ونبقى نشبع في والديكم سبان هنايا، تكونوا في الحبس ونبقى نشبع في والديكم سبان حتى نبرد. واخا هي ما عمرها ما غتبرد وانا غنبقى ديما كنهضر. نهار 18 طلعت فيا السخانه، قبطتني البارده، طلعت فيا السخانه، راه على الغطا عاد كلشي كان مصبن، صبنت كلشي، غنبان لكم مبدله الفراش، مبدله الغطا، كلشي. نضت اليوم راه داكشي علاش قلت لكم خملت واحد التخميله ديال القلب، حكيت الحيوط راه حكيتهم بجافيل غير باش تخرج ريحه المرض. مرضت واحد المرضى طحت، الحمد لله، الله يجعلها مغفرة الذنوب. وانا عرفتها غير الفقصه، ماشي ما ضرباتني شمس ما ضربني برد. شوية نقول لكم نتيا بعدا باركوا ليا، قولوا لي مبروك، ومن بعد غنشارك معكم، نقول لكم الدبلوم ديالاش، وغنشارك معكم واحد اللقطات ديال ملي كنت كنمشي كنت كنصور لكم، وغنقول لكم هذاك الدبلوم اللي خديت شنو غندير به ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي والله يكمل بالخير. ومنكم تعلمت، استعينوا على قضاء حوائجكم بالسر والكتمان. انا منكم تعلمتها. انا كنت واحد السيدة اللي في العائلة ندير حاجة مع 4 ودقيقة تلقيني قلتها كلشي، كنعرفش نسكت. ولكن الحمد لله منكم تعلمت السر والكتمان، ومزيان الواحد يقضي حوائجه بالسر والكتمان، ربي كيطرح البركة. دعيو معايا الله يسهل عليا. شوفوا تقولوا لي ابتسام قريتي ودرتي وقريتي ووصلتي وقريتي. انا قريت، انا قلت لكم القراية شي قانون، وحق الله الا قريت غير باش نفك على راسي مع ولاد الكلاب. انا كنقولها شي، انا ملي انا قريت وربي خلاني نمر من ديك التجربة نقرا القانون غير باش نربيكم، غير باش منين ما تزتو ليا نعطيكم، منين ما تبغيو تحفروا ليا تلقاوني صايبت لكم ما كبر منا فوق ريوسكم. هادشي علاش قريت. انا ما كنبغي نخدم عند حد. انا واحد الانسانة اللي ما كنبغي نكون قيادية. هذا مميزات البرج ديالي، قيادية مزاجيه. غتعرفوا الى تور، انا قلت لكم البرج، غتعرفوا الى برج كنهضر عليه. انا ما نقدرش نخدم مع الناس، ماشي ما نقدرش نخدم مع الناس، ما كنبغيش واحد يتحكم فيا، ما كنبغيش ما غنقدرش نسمع الهضرة ندوزها على ودني، ما غنقدرش على بزاف د الحوايج، ما غنصبرش على بيك nerveuse، على بيك كنشعل، على سبحان الله حوايج بساطين، على بيك كنضحك. عندي كلشي على شعره. غير بنادم اللي غيتعامل معايا اللي غيختار واش انا نشعل ولا نرخف. الشكايات اللي غنقدمو غندفعهم معاكم، لا بداك الكلب ديال الميريكان، لا بشحال من واحد سحب لامك نسيتك الكلبة الملقطره، ما نسيتكش غنوريك. كنينير توصله، كنينير قريتي قرايته، كنينير عشتي عيشه اللي عاش، تسجلات عليه مرة الله يرحمها الله يوسع عليها، وعرات كتافها على ولادها وخرجت لنا ها الكولونيل ها الاستاذة ها اش خرجتو. حنا تنشوفوا مستنقعاتكم، خرجوا غير رجال جبتوهم كتعطيوهم السحور باش دايرين لهم بنك شعبي باش كيصرفوا عليكم. حنا ما كنشوفوا حتى وحده فيكم دارت شي حاجة، لا هادوك لا الملقط. انا غنجي لك انت اصلا بعدا كتقول كتفتخر على ان امك كانت كتمارس مهنة القواده باش توكلك وتشربك. دابا انت يهضروا معاك الناس، انا نحشم نقول تنتعاطى معاك، انت ماشي شرف ليا حتى في المعاطيه، ماشي شرف ليا. ما قري قرايتي، ما وصل داكشي اللي واصله ليه، ما عندك نيفويا، ما عندك حتى حاجة. كيقول لهم والله ما دوز هاد الامتحان ديال البوليس، والله تنحط لكم ال convocation وحده من اللي دوزت انا. امتحان ديال البوليس ما عمرني دوزته في حياتي با الله يرحمه، دوزته مورا ما مات با الله يرحمه دوزته. انا غنحط لكم غير وحده، ما خلينا الشفوي والكتابي وال psycho وداك الحماق وداك التسطيع، خلينا من داكشي كامل. انا غنحط لكم غير convocation وحده ديال اش اللي جاتني على طرف يدي، غنهزها وغنحطها ونصورها لكم فيها سميتي، حيدين مرتي la carte nationale داكشي اللي خصني نحيد وغنحطها لكم تشوفوا سميتي قداش ابتسام العطور، غتشوفوني حتى وقتاش دوزت وغتفهموا. ما علينا، هذاك خليه موضوع بوحده. المسخ ما نسيتكش، خليك موضوع بوحدك. نتيا دايراني زعما سرحاني قدامك، راه انا اللي سرحك قدامي وسرحك مورايا. غاده كتدخلي عند داك المسلكم مسمار الهند، ولكن عرفتي اش غندير ليك امسمار الهند؟ انت غا حدايا، انت غا في جدري، انا كنت عارفك غا حدايا. واحد البراكه عنده وداير عليها واحد معلق فيها واحد الورقة، قال لك كيعطي استشارات. اجي نشوفوا لك مع هذاك باش نصايبوا ليه هادي ونديروا ليها. قلت لكم شوفوا راه فمي تياكلني، انا راه باغا نعاود ليكم، ومني غنعاود ليك سمعيني انت اللي عندك مشكل بحال ابتسام، مني غنعاود ليك ما تشوفيش تفرجيش في ابتسام تتهضر معاك، خودي نصيحة باش تدافعي على راسك. مني غنعاود ليك ماشي دابا، خودي نصيحة باش تدافعي على راسك، انت اللي عايشه وسط الهم والمشاكل ولا عندك 70,000 مشكل وعندك تنتي المحاكم وعندك شنو عندك. هادشي ما كيعنيش انك ما تقرايش، هادشي ما كيعنيش انك ما تشوفيش حياتك، هادشي ما كيعنيش انك تكوني واحد القنبلة موقوته بوطه صغيرة في دارك مع ولادك مع راجلك مع في حياتك. لا، ولادي عندهم حقهم، انا عطي لولدي حقه يخرج يلعب ياكل يلبس، نضحك معاه نلعب معاه نتمرغ مع ولدي في الارض انا ونلعب معاه، يرجع عقلي من عقله مع مول الدار فحال هكاك. انا مرا نسيق داري ونتهلا ونصب لي حوايجي ونصب حوايجي ونوجد ليه الماكلة، وعطاك 20 درهم تقداي بها، ياك انت قبلتي علينا الاول، عطاك 50 درهم تقداي بها، عطاك 40,000 دبري معاها. ما تجيش تقولي لي لا انا الظروف، انتي ما عشتيش هاد السنوات هادو منين مات با الله يرحمه، ما عشتيش الظروف اللي عشت انا، للنفسيه للضغط للمرض للحقد للسم. تخيلوا انا كنت واحد البنت بنت دارنا، تنعرف نقرا، تنعرف بابا معمر ليا جيبي، تنعرف غير نقرا، تنعرف شي حاجة من غير هادشي، ما عارفاش شنو هي ال marché، ما كنعرفش شنو هي التقضيه، ما عارفاش شنو هي تسير الدار، ما عارفاش شنو هي الغدر، ما عارفاش شنو هي ان ولاد الحرام غدر العقارب قبل من البراني. قالوا البراني هدا بلاتي انت قبل ما توصل جا نوريك انا اش غادي ندير. سمعتي وسط هادشي كامل عطي راسك حقه. لا انا نشوف في المراية كيقول لك كتمشي للمحكمة تمشي مقاده، شنو بغيتي نمشي بجلابه وصنداله الميكا باش يعجبك الحال، الي ابتسام باش انت ترتاحي. لا لا لا، انا كنلبس ال talon وكنلبس حوايج المحكمة، هذيك ادارة انا داخله ليها. ياك كتقولوا لي ابتسام انت شخصية عامة، شخصية عامة غير وقت بغيتو. لا اختي غنمشي مقاده، ملي كتمشي انت مقاده ضفارك نقيين ومقادين وصباطك مسيري و talon ولا plat ولا سبرديله ولا عادي راسك وحوايجك نقيين وفيك ريحه زوينة وشعرك نقي وقاريه وواعيه وداخله. شوفوا انا المراة، انا نقول لكم انا المراة صباطها وصاكها سالينا point final. عندك صباطك وصاكك هما اللي كيحكموا عليك، هما اللي كيحكموا عليك. انت واش مراة انيقه ولا مراة ماشي انيقه. خليني من غيجي واحد الوقت تلبسي سبرديله، كنلبسوا صندالات الصبع ديال الميكا كنمشيو نتقداو بها كاملين هكاك. انا كنقول لك ادارة داخله الادارة والناس كتعرفك وكلشي، غير كتدخلي كيديرها تشوف غير صباعات عباد الله وعينيهم كلشي. ما يمكنلكش تمشي شعرك طالع وتمشي مبهدله راك شفتو ديك الايامات اللي دازت عليا لهلي الله يدوز على الاعداء ولاد الحرام. داك الايامات كنت كان حوايجي ديما بيجامتي خارجه من الجلابه، حالتي حاله، الضغط، ولكن وسط الضغط عطي فرصة لراسك، تهلاي في راسك. المراة هي صباطها وصاكها. شتي ناخذ انا لا غنشري 17,000 صباط، ناخذ صباط زوين يكون cuir يكون زوين ديال الادارة، demi-talon. انا ما كنلبسش ال talon، كنلبس غير demi-talon. انا ال talon ما عمرني ما لبسته، باش نقول لك انا ملي كنلبس ال talon كنولي غادا كي الناقة، كتعرفيني واش كنتمشى ولا كنطير. انا كنلبس demi-talon. صاكي لا غناخذ sac ب 100 درهم، ناخذ sac ب 300 درهم 400 درهم، هذيك 100 درهم على 100 درهم راه هذيك تما فين كطيحي في الغلط. ملي كتجي كتحلي مرك كتقولي ما عندي ما نلبس، ما عندي ما نهز، كتلقاي راسك ديك البلاصة اللي غادا ليا انت راه ما عندكش حوايج. sac ب 100 درهم، sac ب 50 درهم، لا ناخذ sac زوين. منين نكون غادا نقطع ضفيراتي، ما فيا ما نصبغ ما والو، نقطع ضفيراتي نجدر باباهم بحال هكا تجدر، ندير غير soin لوجهي ما يبقاش وجهي لا فيه حبوب لا والو، ما نحتاجش ندير fond de teint كاع. فيك حبوب فيك شي حاجة ما ديري لا fond de teint فوق الحبوب يولي وجهك حالته يبان صافي. داكشي عطاه لك الله، غسلي وجهك بصابونه ديال الحجرة، ديري écran، ديري عكير، ديري صافي وجهك زوين، ديري الماكياج وجهك ما زوينش ديري écran حمدي الله وعالجي وجهك. والعلاج راه شي وقت كيكون من الداخل، بحال الناس اللي فيهم الاكتئاب، فيهم الله يشافيهم، فيهم الاكتئاب، فيهم دوك الامراض، كتلقاي وجههم محبب، ظهرهم عامر حبوب، بسبب الكينات اللي كياخذوا اولا بلا كينات. الناس عاوتاني اللي فيهم القولون كتلقاي الحبوب كيتركز غير في واحد البلايص في الوجه، ديك مرة في الشهر كتلقاي ضروري الحبوب كينوض ليك. تهلاي في وجهك، تهلاي في وجهك، عالجي راسك من الداخل وعالجي راسك من برا. بحال دابا انا شعري كيطيح، مشيت درت تحليله ديال فقر الدم، الحمد لله ما عندي حتى شي حاجة، درت تحليله ديال فقر الدم، غناخذ انا traitement ديال عندي، غناخذها من ديتي راسي، حيت لاحظت انني ملي كناخذ داك الكينه كناخذها غير ديك مرة في 6 شهور، تناخذها 3 شهور في 6 شهور، بحال كناخذها 3 شهور وكنحبسها 6 شهور، 3 شهور كناخذها 3 شهور وكنحبسها 3 شهور باش كنريح الكلاويه. كناخذها مع الزنك وكناخذها مع ال vitamine C، اقسم بالله العلي العظيم الا وجهي هكا كيولي، ذاتي هكا كتولي. عاد زيد الكيس والصابون البلدي والدلكه والقهوة وكاع داكشي اللي في الكوزينة تنديه معايا. دابا نشارك معكم داكشي. انا هضرت معاك، كتجي كتقولي لي اختي ابتسام، كتجي كتقولي لي بنتي، كتجي كتقولي لي حنا انا عائلة، والعائلة عندي فيها امهات، عندي فيها بنات باقين صغار، عندي فيها يلا حلين عينيهم على الدنيا، عندي فيها ناس كبار، عندي فيها ناس ما قاريينش، ناس قاريين بزاف، ناس من المغرب، من الخارج المغرب. الحمد لله هادشي كيشرفني، متابعتكم ليا كتشرفني، وباش تتابعك واحد والله العظيم ملي كنقلب كنلقى كيتابعوني واحد الفئات عمرية تبارك الله راه مختلفة، ماشي غير واحد النسبة مختلفة، وهذا شرف ليا، هادشي كيعجبني. انا كنصحك بداك اللي كتجي كتقولي لي اختي، كنعطيك النصيحة اللي غتعطيها لك اختك. تهلاي في راسك كامرا، تهلاي في راسك كامرا، حتى حاجة ما كتسوى صحتك. واجهي المشاكل، شي اي مشكل كيف ما بغى يكون جاك ديري ليه هاه، دخلي فيه، نتفرقع انا وغيري، الريب انا وغيري، تريب حياتي وحياه غيري، نتفرقع انا وغيري، طرا اللي طرا انا وغيري، غنجي هكا غنواجهو الدق فيا والدق في اللي جاي صافي. اما تجلسي تكمديها وتبقاي تاكلي العصا ما كنشوف زعما شي حاجة اللي تستاهل على ان الانسان. اي انا شوفي ما تكونيش دايز عليك هادشي اللي دايز عليا انا، هاد stress انا اللي تحت منه. وهكاك انا كنجي كنفوج معاك، كنضحك معاك، مشيت كنقرا كاع، كنقرا تدي ولدي لدارنا وكنمشي وكنقرا، شي وقت كنديه معايا كنلاهي بشي حاجة باش ما يغوتش يدير البساله، تنديه معايا، غنرجع غنتقيد في la fac ونعاود نقرا، مدوزه هاد العام دافعه ال bac libre، غندوز bac libre ان شاء الله. دايرة بزاف ديال الحوايج، هادشي ما كيمنعش على انني نكمل حياتي ونقرا ونزيد بحياتي للقدام. واخا نكون ابتسام نولي لاله، ديما شوفي راسك في احسن المراتب. اما حنا ما تنهضروش على، خليكم في داكشي اللي فيه، هذوك علامات السخط اللي كيقول لك انا مسخوطه، انا تنشوفها الصقوعيه والنحس والسخط تنشوفها في كمامركم وفي حالتكم وفي جريتكم وفي قلت لك وانت يا مسمار الهند باقي يا مسمار الهند يا المصفرط يا شعر جيكس، باقي نهارك تنقدها لك، تسنى نقدها لك وغتشوف واش غيبقى لك الوجه تقابلني، واش غيبقى لك الوجه تشوف فيا. شتي غير عقل على هاد الهضرة اللي قلت لك، وصيفطوا لي هاد المقطع يشوف، والله لا خليتها فيك ولا بقات فيك. دابا ها نتوما العواشر هادو جاية، انا جاية صدفة نختصر لكم، كنلقى واحد خيتي غادا لعند شي حد وغادي بنادم مازال تيحفر، وسيري حفري، سيري جري، سيري المخيل في خيل كركبيه صافي. انا قلت لك cadeau العيد من عندي هو هذا، انت سمعتيه. خلينا اختي نوض نشوف كسكسو. سمحوا لي ما شاركتوش معكم والله العظيم، غير سمحوا لي ما شاركتوش معكم، تشهيت اختي دزت البينة معايا، انا موجده الطبسيلي. ها اختي تاع كسكسو المريض، شوف ما عرفتش واش غيبان لك ولا ما غيبان لكش. شتي درت لها تندير مطيشه باش كتختار ليا المرقه. جبت كوزينتي اصلا موجودة كلشي مسيق. جبت معايا اللبن، لقيت حدايا تيحطوا داك الناس. قالت لي واحد البنت ابتسام على المنظمات اللي ديال الثلاجة، انت منظمات انا واخده غير هاد الطاسات هادو، ها انت واش بيك انا كندير فيها كاشير وداكشي، ها انت اختي غير هادو. المهم جبت معايا اللبن. اختي اللبن. واقيلا برد بزاف، بركة عليه نحيدو، برد بزاف. صافي نوجد اختي عشيبتي، ولدي وراجلي مشاو للحمام، غيجي فيهم الجوع. نحط اختي داكشي اللي قسم الله، هادشي اللي كاين. هريسه ديال مكناسي، عرفتي حتى انا واحد مول الهريسه تبارك الله، الهريسه عنده، هريسه عنده فنه. هادشي اللي كاين. ونصاري غنعمر واحد البريري تاعي نشربوه، وعواشركم مبروكه، الله يدخل لكم ان شاء الله هاد العام داكشي اللي بغيتو، الله يسهل عليكم. شكرا لاي واحد سول فيا، شكرا لاي واحد عيط ليا، شكرا بعدا ويلي كنت غنزبر لي كنت غنسى. شكرا جات عندي واحد البنت وماماها للدار وصونات مسكينه، وصونات الصونيط الغلط، قال لها لا راه لتحت، هبطت لعندها. شكرا ليك بزاف. جات عندي واحد البنية وماماها باقا صغيرة، ديك البنية ووالده بنيه عندها غير شي 8 سنين، محنيه ليها، وجات وقالت لي راه ما عندي لا نمرتك لا والو، وبغيت نجي عندك. قلت لها اختي مرحبا بك. شافتني، شافت نور الدين، وجات عندي واحد السيدة اخرى، هذه استاذه في الجامعة ديال سلا جديدة، جات لعندي ما نقول سميتك، استاذه القانون الجنائي، المهم اللي في سلا جديدة راه غيعرفها. جات لعندي قالت لي ابتسام جيت نتسمل هنا، ما يمكنش ما نشوفك. قالت لي تبارك الله عليك والله يعاونك والله يسهل عليك. جات لعندي وشوفوا انا كنفرح، مرحبا باي واحد تيجي عندي بقلب صافي بقلب زوين، كنحس بيك بصح كتبغيني، طلع حتى لداري ونعمرك كويس داتاي، ومرحبا بك على الراس والعين. لا اي واحد يجيني بقلب مسلم، انا راه اهبيله في حالك، الغدار وداكشي ما بقيت قاده عليه، وما عندي خاطر وما عندي جهد ليه، وسبحان الله عيبي فيه قريب. يلا خليتكم حتى الغدا ان شاء الله.